أهلا بيكي فيديو جديد. الجلاش من الوصفات المعتمدة في شهر رمضان وكمان في غير شهر رمضان، وده طبعا عشان الجلاش من الوصفات السريعة واللي مش بتحتاج لمجهود، كمان من الوصفات المش مكلفة. هنعمل النهاردة وصفة من وصفات الجلاش بطريقة جديدة وطعم جديد. لو جربت الطريقة دي مش هتبطلي تعمليها. لو أول مرة تشوفيني أنا أماني، لايك وشير لو عجبك الفيديو، ولو ما اشتركتيش في القناة اشتركي. يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا. هنبتدي أول حاجة نجهز الشيرة بتاعنا. أنا هحتاج لعمل الشيرة لكوبايتين من السكر، عليهم كوباية من المية وعصرة نص ليمونة. هقلبهم مع بعض كويس وهرفعهم على النار متوسطة. أول ما الشيرة يبتدي يغلي هسيبه 5 دقايق وبعد كده أطفي عليه. كده الشيرة بتاعنا بيكون جاهز، هسيبه يبرد تماما. بعد كده هحتاج للفتين من الجلاش، هفرد اللفتين بالشكل ده زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده هجهز الصينية بتاعتي. انا محتاجة لصينية مربعة او مستطيلة او بايركس زي ده، بدهنه كويس كده بمعلقة سمنة بدرجة حرارة الغرفة. بعد كده هاخد الورق بتاع الجلاش بتاعي ورقة ورقة واطبقه كده زي المروحة زي ما حضراتكم شايفين كده بالطريقة دي. هرجع اطبق ورقة تانية، هطبق كل الورق بتاعي بالشكل ده. انا هنا عملت كام ورقة كده علشان تشوفوا الطريقة. جبت البايركس بتاعي هرص فيه ورق الجلاش كده بالشكل ده، شايفين؟ هحطه كده جنب بعضه. احط الورق كله جنب بعضه لحد ما اخلص كل الصينيه بتاعتي. لفتين الجلاش يا دوب كفوا البايركس اللي انا مستخدماه. الخطوه اللي بعد كده بحتاج لكوبايه من السمنه، حطيتهم على النار لحد ما سيحتهم كده. السمنه بتاعتي بعد ما ساحت انا استخدمه سمنه بلدي، بتفرق كتير في طعم اي حاجه حلوه انا بعملها. بعد كده جبت البايركس بتاعي، هبتدي اوزع السمنه كده بالشكل ده على كل الجلاش بتاعي. بوزع كده بانتظام علشان كل الطبقات بتاعتي تشرب من السمنه. وبالفرشة هوزع السمنة على كل الورق بالشكل ده عشان السمنة تدخل لكل الطبقات اللي عندنا. بعد كده دخلتها في فرن مسخن مسبقا على درجة حرارة 200 لحد ما الجلاش بتاعنا ياخد لون كده بس دهبي خفيف. انا في الوقت ده هجهز التشريبة بتاعتي. هحتاج لعمل التشريبة كوباية ونص من الحليب. التشريبة دي هتكون كافية جدا للفتين الجلاش. بعد كده ضفت عليهم 2 معلقة كبيرة من الكاسترد، ممكن تجيبيه من عند العطار او من السوبر ماركت. المكونات دي اللي هتخليلك الجلاش في حتة تانية خالص، هتديله طعم رهيب. بعد كده ضفت عليهم كيس من الكريم كراميل، معلقة من البيكنج باودر، رشة فانيليا، معلقتين كبار من السمنة. بعد كده هقلب المكونات بتاعتي مع بعض لحد ما يختلطوا كويس مع بعض. بالشكل ده انا جهزت احلى تشريبة ممكن تعمليها للجلاش.
مش عايزة اقولك التشريبة دي هتدي طعم روعة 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 للجلاش. في الوقت ده كان الجلاش بتاعي اخد لون كده خفيف. هبتدي احط التشريبة عليه بالشكل ده، احاول اسقيها كويس كلها. بحط طبقة تشريبة كده لحد ما اوصل لسطح الجلاش بتاعنا. شايفين التشريبة واصلة بس كده لحد السطح، مش بغطي السطح بالتشريبة، يدوب كده بتوصل لحد سطح الجلاش بتاعنا. بعد كده رجعت الصينية بتاع الفرن لحد ما تاخد اللون الذهبي الجميل ده. شايفين اللون روعة. اخر حاجة هسقي كده الجلاش بتاعنا بالشيرة اللي احنا عملناه، بيكون بارد تماما. تقدري تستبدلي الشيرة بالعسل الابيض، كمان كمية الشيرة او العسل بتبقى على حسب رغبتك وعلى حسب ذوقك. بعد كده زينت كده السطح بشوية فستق صغيرين تقدر تستغنى عنهم. عايزة اقولكوا قد ايه كان طعمها رائع بصراحة، من احلى وصفات الجلاش اللي انا عملتها. طعمه مختلف وطعم جديد، طعم الكراميل والكاسترد كان يعني موديها في حتة تانية خالص. بس كده كده خلصنا وصفتنا النهاردة، اتمنى تكون عجبتكم وتجربوها. اشوفكم في وصفة جديدة، مع السلامة.